وين ما كان بوشنكي المهم قتال الري. في هذا القتال انا ياك number 4. هلا وبيك اكثر. من وين شباب؟ والله كل واحد من جهة. يدري من جهة. بصره، بغداد. انا والله من ذي قار. حبيبي على راسي. سلام راسك. انا من البصرة. حياك الله. حبيبي. ابو البصرة رقم ايش قد ابو البصرة؟ انا رقم 3. وين بالبصرة وين؟ البصرة النجيبيه. ها؟ بالنجيبيه. حياك الله. حبيبي وانت من وين؟ والله انا من اربيل بس حاليا بالبصرة. وين بالبصرة حاليا؟ والله ميناء مقصر. ميناء مقصر. لان وسهل. شلون البصرة؟ كيفك؟ والله حلوة لا؟ ماشي حاله. اقول ماشي حاله. شلون الطين؟ ها؟ اقول لك شلون الطين والماي؟ والله تعرف انت. اي ضيم. بالميناء والله. اي عندكم حمولتهم تريلات؟ اي والله تريلات. ولك صار حقن وسلاح ما عندي. صار نهش الامهات بالقران. صار الطق. انهجمت. إيه هذا رقم 1 كتل واحد. حتى لو عنده بندقية معود. عندي كل شيء ما عندي، لا بندقية لا صخام راس. يا ما عنده سلاح. ها؟ يا ما عنده سلاح. أنا ما عندي والله. يا رقم؟ رقم 2. شلون انت بعيد علي؟ اي بعيد عنكم وكل واحد نزل في ديرة، هي شلون نزله؟ كراد وعرب ومسيحيه، الكل نزل سوا. جمعتنا فوجي. شلون انجمعنا يا الله ما ادري. عادي عادي. ليش؟ هاي مسدس لقيت لي مسدس، عمي المسدس شو صخم بي؟ فيد. شلون شو صخم؟ لا يجيك بجيسي. وعليكم السلام حبيبي، اهلا وسهلا. لا ماكو جيسي. لا تخاف، لابس درع ضد الرصاص. بس هذا عندك؟ بس هذا. درع عندي درع لابسه ضد الرصاص. اعطيني يعني شو اسمه طلبية. بس مو هسه يكمل كيف. لمبات. تطلبها قبل يوم ويكملوا لك اياها. قاطعين والله ما اعرف حسب الصورة تريسي، يعني تصميم عندك لو شنو؟ لا 100 ما ادري 80 هيك صار. حبيبي اهلا وسهلا. رقم 2 بندقية كلاشنكوف تريد؟ عندي كلاشنكوف، عندي قدارة خذيت. في هذا الغدار احسن من ذني. Let's go! نروح على هذا البيت الاحمر. الصحواتكم ما تكونون على ابوش بلواتكم. رقم 2 تعال يمنا خلينا سوا. ترى رقم 3 وينك؟ ما تقول لي رحمة للعباس، ما تقول لي وينك. انت شوف لك سيارة شي تعال. معود لقيت بولسكي هسه ما بيها بنزين. يا وشلون تراهمنا ربي. وصلاوي سكني تربيل، الباقي على الله. حبيبي كل احنا اخوان. هذا لا الباب ينفتح لا صخام راسي. سهلة كلها سهل. العب. الهوارات فوق روسنا، ما تقول ايش مسويين احنا. وين هذا الرمي؟ والله ما ادري بيا قرية هاي. والله يا محمد هذا شنو هذا يا ابو العمى؟ عمى 30 كيلو عني يا الله. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يسلمك. رقم 2 انت بعيد حيل. انا بعيد بس اعلم سلاح وادوية، اجيب لكم مواد غذائية ما تريدون؟ لا ما اريد، تعال بس تعال بس تعال يا معود. تعال لا ياخذون بيك الدواعش يقتلونك. غادي ندع فشافيش خله ظل هنا هسه شوي اللي تم حاجة. اي هذا اصل الشاجر هو كل شيء ما تدري شنو هذا. درع ماله حديد، درع ما قوي. كتبتني بكتبوه والله. لك بيك وعلي. كتلة اخوي. خلاص سد الباب حتى بكيفي. اسد الباب حتى بكيفي العب بيه. خلقته. لا سديت باب ولا ما سديت، عندهم رمانه شفرون عليك. اي هاي السيارة. لا سديت الباب وخلاص شيل الدرع الزين اللي يعجبني، طول بالك. ضد الرصاص. شاجور كامل فرغت بيه والله. Search for vehicles. Yes, okay, Search for vehicles. تمام. صعدوا نبى السيارة. وين هالسيارة؟ روح على رقم 2. ها؟ روح على رقم 2؟ السيارة جتة وين؟ ايه. يلا جا. تعال بذروة المواصلة تعال. سكوب ما عندك؟ والله بعدنا. يلا اطلع جيناك. شلون زمرة خالي؟ شلون زمرة؟ ليش نزلت؟ السيارة زرقاء. ليش نزلت؟ هذا رمي هنا. رمي هنا نروح نركض. بعيد لك عمي، هذا بعيد الرمي، اطلع بعيد الرمي. يا بعيد هاي هاي. خذ اليسار، اطلع اليسار، اطلع اليسار، اطلع اليسار، اطلع اليسار. خذ على اليمين، السيارة ارجع. والله لا ستة ودين دينا اليوم. ولك ما تقول لي بالقديمه، خو مو بالقديمه. ستوناهم لك. راح ادعمه لك فور بي والله. عنده scope وكل شيء عنده، هذا غير مجهز اموره. كلش. اي انا راح انزل ادعمه. اي واحد من عنده عتاد مال غداره يعطيني اياه، ما يريده. وين راح وين راح؟ ما ادري وين، حتى ربع ما ادري وين راحوا، وين اختفوا. يا اخي السيارة جت المفروض. هذه يا خاتل هنا ابن الطرقه. المفروض تعرفون السيارة. قتلته. عاشت ايدك. وعلى خاطر قتله بالحشيش. خاف الشباك خلنا هي نشوف. السيارة اللي حتفهم. تاريني هذا واحد يرمي علي بس بعيد. هولك هولك. قناص دير بالك، قناص قناص. لا هذول خوش مجموعة شله. خوش scope عنده هذا. اخذه منه. اخذته بس انا واحد طب عندي. قتلته ولا لا؟ هي قتلته؟ لا والله قتله صاحبي اللي هناك. ها وين هذا؟ هسه طلع على يضرب على السيارة. اكو بيهم قناصين. هسه هو يرمي على السيارة ويبين. هذاك اللي يقول هسه انا بالنسبة لي انتحاري ترى قدامكم جا امشي. جا امن المنطقة لكم. بس سيارة، اول من يرمي على السيارة اول. بس السيارة مالتهم وين راحت؟ الخاطرة الكعبة. تعالوا صعدوا، ها الطيارة، تعالوا صعدوا. تعالوا. وينكم؟ فوق. اصعد تعال. تعال. اصعد يلا. تعال عالجنا تعال. طعنك. تعال عدل. اطيح رقم 4 شي فاصل عندنا. اخذ الدرع ماله، لا تخاف ما حد، انا. يلا خل اعالجكم، خل اعالجكم انت والاخر. طقت الرمان علينا. يلا ما يخالف، عادي. ها السيارة مالتهم ها. لا هاي مالتي انا جيت فيها، بس صدقت رقم 4 واخر السيارة عني. هاي مناقشين عندنا لان فاصل عند النت. رقم 4 ليش تقتله ليش؟ فاصل عند النت. لا تقتله لا تقتله لا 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 تقتله لا تقتله. مو لا تقتله، ايش بيك؟ صاحبنا. صاحبي وخر عني. لا تقتله. ما فاصل عند النت، يعني شو تسوي بيه؟ إيه ما يخالف، هسه يصير عنده نيت، لا تقتله. لا تقتله ترى ما يصير، هذا مو لعب هذا. وينك رقم 3 رقم 1؟ صاحبي والله ما يصير تقتله، يعني الله شاهد. والله تعديت. بس تعديت على رقم 4. الله شاهد. تعديت على رقم 4 قتلته. اي مو فصل عندنا. اقول لك اي ما يخالف، كل مرة يفصل من عندنا ويجينا الانترنت النت عادي. لا ما ما عنده، ما يجي له النت، ما اشوفه على مود هذا. اي ما يخالف حبيبي، يجي له نت، يجي له قابل من هذا ما يجي له بعد خلاص. رقم 1. هذا ورا السيارة. وين؟ وين؟ بس رايح له قصة بقصة، ها دير بالكم. قصة بقصة، لا تلمس عقب. طاح. لعب. وخر عنها، لا تنفجر فينا، وخر عنها. اوه نزلنا. راح ادعمه. قناص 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 قناص، انهزم انهزم قناص، انهزم قناص، قناص اصعد فوق، اصعد فوق، اصعد فوق. طيحته طيحته. قناص اصعد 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 اصعد. قناص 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 قناص. ها؟ طيحته طيحته. هذيك السيارة، ها هذيك السيارة دير بالك منها. اي هالقناص طيحته طيحته. السيارة ذيك شنها؟ رقم واحد وينك؟ رقم واحد، رقم واحد. شلون دعمته دعمه؟ ها دي بالك دي بالكم دي بالك. هاي سيارة سيارة. وينه؟ هاي سيارة دي سيارة. رقم ثلاثة انطعنت. رقم اثنين تعالي تعالي. رقم اثنين وينك؟ جايك جايك جايك. بسرعة بسرعة من رمي يم رقم واحد. رقم واحد طيحوه. بسرعة راح تجي هاي السيارة مرة ثانية، بسيارة ذو. تعال هنا وراي سيارة.